السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيت ندير لكم هذا الفيديو هذا، ياك، كتقديم الفيديو ديال نحطوه في التقديم في الفيديو ديال التمارين ديال النظمات. علاش بغيتكم اول حاجه تحفزوا، يعني ما تبقاوش تخدموا بواحد الملل، مابقاش خدامين وكتحسوا بنفسيتكم مزيره ولا شي حاجه. نشطوا ضحكوا، يعني خدموا نتوما فرحانين. حنا هاد العام هذا درنا داك الجروب في واتساب، علاش؟ باش كلشي غيستافد، يعني كلشي غادي يستافد. حنا غادي نخدموا مجموعين، غنتقاتلوا مجموعين، غادي نديروا مجهود كاملين، غنبقاو ديما مجموعين في داك الجروب حتى كلشي ينجح ان شاء الله هاد العام هذا، وبنقطه زوينه في الرياضيات. هذا هو الهدف ديالي، انه كلشي اللي داخل في داك الجروب غادي ينجح وبنقطه زوينه في الرياضيات. يعني غنتقاتلوا، غادي نخدموا، اللي عنده شي مشكل غادي يقولوا، غادي نحلوه كاملين، ياك. طرحوا جميع الاسئله، ما عنديش مشكل، ياك. ما تخافوا من والو، ما تحشموا من والو. حنا دابا عائله كاملين، يعني خصنا كاملين نتحدوا، كاملين نطامنوا، نتقاتلوا كاملين، ياك. وان شاء الله ما غادي يكون غير خير، وربي ما غيخيبناش. داكشي علاش غادي نقول لكم ركزوا وتفائلوا وديروا اللي عليكم. تقاتلوا حتى نتوما، يعني بنادم يخدم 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 ما يخسر والو. اللي عنده شي مشكل غادي يطرحوا، حنا غادي نفكوا كاملين، غادي نبقاو مجموعين حتى كلشي ينجح ان شاء الله. وبغيت نقول لكم عاوتاني الفيديو اللي غتفرجوا فيه دابا ديال الدرس ديال التمارين، ديال التمارين يا ربي، بغيت نقول لكم ديروا ليه جيم وكومونتير، يعني عطوني الراي ديالكم في كومونتير باش تحفزوني نبقى نخدم بحال الطريقه هذه. وكنشكركم بزاف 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 حيت كلشي عجباتو الخدمه، ياك. وان شاء الله غادي نكملوا بحال هكا، وما تخيبونيش جيم وكومونتير. يلا خليكم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا تمارين في الدرس ديال النظمات، نظمات معادلتين من الدرجه الاولى بمجهولين. غنخدموا التمارين رقم 2 و 3 من الكتاب المدرسي، ياك. غنشرح لكم الطريقه كيفاش غادي نخدموا بها النظمات، يعني بحال غادي نشرح الدرس، يعني غنمشي بشويه بشويه حتى يفهم كلشي. نبداو على بركه الله بالتمرين الثاني. عندنا اس1 3 اكس ناقص y كتساوي 1، و 6 اكس ناقص 3 y كتساوي ناقص 3، ياك. كنجيو هنا اش كنديرو؟ كيف كنقول لكم ديما، كنجبدو واحد المجهول بدلاله الاخر. يعني خصني نجبد واحد المجهول بدلاله الاخر. علاش؟ حيت في هذا السطر الاول عندي جوج المجاهيل اللي هما اكس و y، في السطر الثاني عندي جوج مجاهيل اللي هما اكس و y. زيدوا معايا دقه دقه باش تفهموا مزيان، واخا سيروا معايا على قد داكشي اللي كنقول لكم دابا. هنايا غنجبد اكس، يعني غنمشي بشويه نخليها 3 اكس كتساوي 1 زائد y، ياك. هنا غتكون عندي 6 اكس ناقص 3 y كتساوي ناقص 3. ما درت والو هنا حيت الساعه باقي ما درت والو. غنجي لهاد السطر هذا نيت، كنديروا المعقوفه ديالي هكا. هنايا غنخلي غير اكس، يعني شنو خصني ندير؟ خصني نقسم على 3 هنا ونقسم على 3 هنا، ياك. يعني غتولي عندي اكس كتساوي 1 على 3 زائد y على 3، ياك. ها انا دابا شنو لقيت؟ التعبير ديال اكس. انا لقيت التعبير ديال اكس ديالي، ياك. شنو غندير موراها؟ غنجي نعوض هاد اكس هادي، غنعوضها هنا، غنحيد هاد اكس ونحط بلاصتها هاد التعبير هذا. يعني غتولي عندي 6 مضروبه في اكس، يعني عامل لهاد الشيء اللي كتعنيه اكس، 1 على 3 زائد y على 3. يلا عوضت انا هنا غير اكس، ياك. شنو الكماله؟ ناقص 3 y كتساوي ناقص 3، ياك. شنو غندير؟ السطر الاول دابا ما نقيسوش، اش بقى هو اكس كتساوي 1 على 3 زائد y على 3، ياك. هنايا غادي ننشر، هي 6 على 3 زائد 6 y على 3 ناقص 3 y كتساوي ناقص 3، ياك. اش تعطيني؟ السطر الاول ديما ما نقيسوش تنسالي، زائد y على 3. غنجي هنا غادي نجمع هادو. اول حاجه 6 على 3 هي 2، ياك، زائد 2 y ناقص 3 y كتساوي ناقص 3، ياك. كملو. x كتساوي 1 على 3 زائد y على 3
هنايا جوج إيكغيك ناقص 3 إيكغيك هي ناقص إيكغيك كتساوي هاد جوج غنجيبها للطرف الآخر تولي ناقص جوج، يعني ناقص 3 ناقص جوج هي شحال؟ هي ناقص 5. إلا شديت ناقص 3 زدت عليها ناقص جوج هي ناقص 5. هادي اش غتعطيني؟ هادي غتعطيني بلا إيكغيك كتساوي 5، يعني نضرب في ناقص هنا ونضرب في ناقص هنا، هي إيكغيك كتساوي 5. أنا لقيت التعبير ديال إيكغيك ياك، يعني عندي إيكغيك كتساوي 5. غنجي نعوضها الفوق، غتكون عندي إكس كتساوي 1 على 3 زائد إيكغيك هي شحال؟ هي 5. 5 على 3 هادي غتعطيني هي إكس كتساوي 1 على 3 زائد 5 على 3 6 على 3 كتساوي 2 و إيكغيك كتساوي 5. إذن الزوج إكس هو 2 إيكغيك هو 5. حل لهذه النظمة. فهمتوا الطريقة كنديرو لها؟ دابا غندوز معكم النظمة الثانية، هادي الا بغيتو تأكدوا منها كنعوضوها هنايا إكس كنحط بلاصتها 2. تأكدوا بعدا فهادي غندوزو للثانية. عندنا 3 في 2 6 ناقص 5 1 ياك. هنايا 6 في 2 12 ياك، ناقص 3 في 5 هي ناقص 15. 12 ناقص 15 هي ناقص 3. إذا الحل ديالنا صحيح. مفهوم؟ دابا ندوزو هنايا النظمة الثانية. عندنا اس 2 ياك، نكتبو التعبير ديالها 7 إكس زائد 4 إكغيك كتساوي 6 ياك، و 5 إكس زائد 2 إكغيك كتساوي 0. فهم؟ نحلو هادي، نجيو هنا نجبدو ديما إكس، حنا نخدمو غنجبدو غير إكس بدلالة إكغيك. واخا نخليها هنا 7 إكس كتساوي 6 ناقص 4 إكغيك ياك. السطر الثاني منقيسوش دابا، خدام معكم بشويه باش تفهموا الطريقه بعدا. مكنبغيش نسربي، يعني مكنبغيش نختصر شي حاجه حيت كاين اللي باقي ما فاهمش الدرس. بشويه بشويه. هنايا عطيني اكس نقسم على 7، يعني 6 على 7 ناقص 4 على 7 إكغيك. نجي دابا نعوض إكس ديالي، يعني غتكون عندي 5 عامل 6 على 7 ياك ناقص 4 على 7 إكغيك زائد 2 إكغيك كتساوي 0 ياك. غنجي هنا يعني إكس غتساوي 6 على 7 ناقص 4 على 7 إكغيك ياك. نجي هنا ننشر 30 على 7 و5 في ناقص 4 هي ناقص 20 على 7 إكغيك زائد 2 إكغيك كتساوي 0 ياك. تعطيني دابا إكس كتساوي 6 على 7 ناقص 4 على 7 إكغيك. هنايا غنجمع هادو لواحد المقام يكون هو 7، يعني هنايا ناقص 20، هنايا تكون عندي نضرب 7 الفوق والتحت، يعني 14 على 7 ناقص 20 زائد 14 هي ناقص 6 على 7 إكغيك ياك غتساوي ناقص 30 على 7. هادي جبتها للطرف الآخر ولات ناقص، مدرت والو. هادو جمعتهم عطاتني هادي، وهادي جبتها للطرف الآخر. مفهوم؟ سيعطيني هاد الشي إكس كتساوي 6 على 7 ناقص 4 على 7 إكغيك ياك. هنايا هاد 7 يمكن ليها تمشي مع 7 ناقص غتمشي مع الناقص، تولي عندي 6 إكغيك كتساوي 30 ياك. يعني إكس كتساوي 6 على 7 ناقص 4 على 7 إكغيك، و إكغيك كتساوي 30 على 6. 30 مقسوم على 6 هي شحال؟ هي 5 كتساوي 5. يعني اش غيعطيني هاد الشي؟ إكس كتساوي 6 على 7 ناقص 4 على 7 في 5. عوضنا إكغيك، هنا إكغيك كتساوي 5، يعني اش غيعطيني؟ إكس كتساوي 6 على 7 ناقص 20 على 7 و إكغيك كتساوي 5. هادشي غيعطيني
إكس كتساوي 6 ناقص 20 ناقص 14 على 7، و إكغيك كتساوي 5 ناقص 14 على 7 هي ناقص 2. يعني إذن الزوج ناقص 2 5 حل لهذه النظمة. مفهوم؟ كنخدمو بهاد الطريقة هادي. دابا ندوز معاكم النظمة رقم 3. عندنا S3 الرمز ديالها S3 ياك، هي A زائد 2 B كتساوي 7 ياك، و A زائد 3 B كتساوي 11. من هنا غنجبد A كتساوي 7 ناقص 2 B، وغنجيو غنعوضو هنا. يعني 7 ناقص 2 B زائد 3 B كتساوي 11 ياك. 6 الفوقاني ما نقيسوش. هنايا ناقص 2 B زائد 3 B هي B كتساوي 11 ناقص 7. 7 مشات لجهة أخرى غتعطينا كتساوي 7 ناقص 2 B ياك، و B كتساوي 11 ناقص 7 4. دابا صافي ساهلة. يعني كتساوي 7 ناقص 2 في 4، و B كتساوي 4. شتي غيعطينا كتساوي 7 ناقص 8. 4 في 2 هي 8 كتساوي ناقص 1، و B كتساوي 4. إذن الزوج ناقص 1 4 ياك. حل لهذه النظمة. فهمتوا الطريقة كندير لها؟ دابا غندوزو للمثال الرابع، هو الأخير في التمرين الثاني. نكتبو هنايا S4 إكس زائد إكغيك كتساوي 8، و إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 8 ياك. تعطينا إكس كتساوي 8 ناقص إكغيك. هنا نعوضها 8 ناقص إكغيك ناقص إكغيك كيساوي ناقص 8 ياك. نكملها هنا نيت. إكس كتساوي 8 ناقص إكغيك. هنايا ناقص إكغيك ناقص إكغيك هي ناقص 2 إكغيك كتساوي ناقص 8. هاد 8 غتجي في شي طرف آخر تولي ناقص 8 ناقص 8 ياك. شنو غتعطينا؟ إكس كتساوي 8 ناقص إكغيك و ناقص 2 إكغيك غتساوي ناقص 16 ياك. غنجي هكا إكس كتساوي 8 ناقص إكغيك. هنايا إكغيك غتساوي عندي ضرب غيولي قسمة ناقص 16 على ناقص 2 كتساوي 8 ياك. يعني إكس كتساوي 8 ناقص 8 كتساوي 0، و إكغيك كتساوي 8. إذن الزوج 0 8 حل لهذه النظمة. هو الحل الوحيد اللي كاين هاد النظمة هادي. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للتمرين رقم 3. التمرين رقم 3 عندنا هاهو اكزرسيس 3. عندنا النظمة الأولى S1 هي إكس زائد إكغيك كتساوي 25، و إكغيك ناقص 2 إكس كتساوي 0 ياك. هادشي غيعطينا أن إكس كتساوي 25
ناقص إكغيك. مفهوم؟ يعني إكغيك ناقص جوج عامل 25 ناقص إكغيك كتساوي صفر. غنجي هنا إكس كتساوي 25 ناقص إكغيك، ياك؟ هنايا إكغيك ناقص 50 ناقص في ناقص أتولي زائد، زائد جوج إكغيك كتساوي صفر. غنجي هكا إكس كتساوي 25 ناقص إكغيك، ياك؟ هنايا إكغيك زائد جوج إكغيك هي 3 إكغيك، 3 إكغيك كتساوي ناقص 50 في الطرف الآخر تولي 50. مفهوم؟ هادشي غيعطينا إكس كتساوي 25 ناقص إكغيك، ياك؟ و إكغيك كتساوي 50 على 3. مفهوم؟ غنجي نكمل هنا، عندي إكس كتساوي 25 ناقص 50 على 3 و إكغيك كتساوي 50 على 3. يعني هادشي يعطينا نوحدو المقام هنا، إكس غتساوي غنضرب 3 الفوق والتحت، يعني 25 في 3 على 3 ناقص 50 على 3، وهنا إكغيك كتساوي 50 على 3. هادشي غيعطينا إكس كتساوي 25 في 3 75 على 3 ناقص 50 على 3، و إكغيك كتساوي 50 على 3. هادشي كامل غادي يعطينا هنايا إكس غتساوي 75 ناقص 50 25 على 3 و إكغيك كتساوي 50 على 3. إذن الزوج إكس هي 25 على 3، إكغيك هي 50 على 3. حل وحيد لهذه النظمة. مفهوم؟ ندوزو للنظمة الثانية في التمرين 3. عندنا نظمة ثانية هي S2. إكغيك كتساوي إكس و إكغيك كتساوي جوج إكس ناقص 3. فوالا هنايا كاينة إكس بدلالة إكغيك من السطر الأول، غادي غير نجيو نعوض في السطر الثاني. يعني عندي هنايا ديجا إكغيك كتساوي إكس، ياك؟ نخدم باش ما بغيت، نحط أنا بلاصة إكغيك نحط إكس نيشان، يعني إكس غتساوي جوج إكس ناقص 3. غادي ندقة دقة صافي. هنايا إكغيك كتساوي إكس، هنا هاد إكس غنجيبها هنا صافي، ما جاي نجيبو محترف ونخلي عدد منهما في الطرف الآخر، يعني أتولي عندي إكس ناقص جوج إكس كتساوي ناقص 3 صافي. غنجي هنا إكغيك كتساوي إكس، إكس ناقص جوج هي ناقص إكس كتساوي ناقص 3. هادشي غادي يعطيني أن إكغيك كتساوي إكس و إكس كتساوي 3. علاش؟ ضربت هنا في ناقص واحد، ضربت هنا في ناقص واحد، ولا عملت بناقص هنا صافي. يعني أنا عندي إكس كتساوي 3، يعني إكغيك كتساوي 3 و إكس كتساوي 3، حيت أصلا عندي إكغيك كتساوي إكس كتساوي 3. إذن الزوج 3 حل لهذه النظمة. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للنظمة الثالثة في التمرين 3. نكتبوها هنا S3. عندي ناقص جوج إكس زائد 5 إكغيك كتساوي 3، وعندي 4 إكس ناقص 10 عفوا إكغيك كتساوي 6. غنجي هنا
غنجبد إكس ديريكت إيكغيك، نمشيو بشوية بشوية، نخليو ناقص جوج إكس هنا كتساوي 3 ناقص 5 إيكغيك، ياك. ستار تاني منقيسوش دابا، كتساوي 6. شنو غندير موراها؟ غنقسم على جوج، باش غنقسم على ناقص جوج. عندي ناقص جوج إكس، أنا بغيت غير إكس صافي، يعني غنقسم على ناقص جوج، اش بقى ليا؟ إكس كتساوي ناقص 3 على جوج. هنا قسمت على ناقص جوج ناقص 3 الفوق، ياك. هنا إلا جيت نقسم على ناقص جوج غتولي زائد، زائد 5 على جوج إيكغيك. علاش؟ حيت ضربت ناقص في ناقص، غتكون عندي ناقص 5 على ناقص جوج هي زائد جوج، هي زائد 5 على جوج إيكغيك. مفهوم؟ غنجي دابا هنا نعوض إكس ديالي بهاد التعبير كامل، غنحط بلاصة إكس هادي التعبير كامل، يعني غتولي عندي 4 عامل نضرب، هنا عندي عملية ضرب، ياك، حيت هنا كاين الضرب. إكس هاد التعبير ديالها ناقص 3 على جوج زائد 5 على جوج إيكغيك ناقص 10 إيكغيك كتساوي 6، ياك. شوف اش عطينا هنا، 6 الفوقاني منقيسوش، زائد 5 على جوج إيكغيك. غنجي هنا وغادي ننشر 4 في ناقص 3 ناقص 12 على جوج، 4 في 5 زائد 20 على جوج إيكغيك ناقص 10 إيكغيك كتساوي 6، ياك. غنجي دابا غادي نقسم، تولي عندي ناقص 6، عفوا نكتب على شكل نورمال، إكس كتساوي ناقص 3 على جوج زائد 5 على جوج إيكغيك، غتكون عندي ناقص 6 زائد 10 إيكغيك ناقص 10 إيكغيك كتساوي 6، ياك. غتعطينا 6 الفوقاني منقيسوش، هنايا 10 إيكغيك ناقص 10 إيكغيك هي 0 إيكغيك، ناقص 6 في الطرف الآخر تولي هي زائد 6، يعني تعطينا 12. هنايا ركزوا معايا مزيان، واش كاين شي عدد لا حطيتو بلاصة إيكغيك وضربتو في زيرو غتعطيني 12؟ ما كاينش. اي عدد خديتو ضربتو في زيرو غيعطيني زيرو، ما يعطينيش 12. فهمتوا؟ دونك لا يمكن، نيكزيست با، ما كاينش شي عدد انا غنعوضو هنايا ونضربو في زيرو ويعطيني 12، يعني هاد النظمه هادي ليس لها حل. صافي، هذا هو الجواب ديالها. مفهوم؟ دابا ندوزو النظمه الرابعه والاخيره. عندنا اس كات هنايا، التعبير ديالها هي ناقص جوج إكس زائد 5 إكغيك كتساوي 3. هنايا 4 إكس زائد إكغيك كتساوي 1. فهم؟ غادي نجي ونعوض نفس الطريقة اللي كنديرو ديما. هنا تبقى ليا ناقص جوج إكس كتساوي 3 ناقص 5 إكغيك. هنايا 4 إكس زائد إكغيك كتساوي 1، ياك. غنجي هنا إكس غنقسم على ناقص جوج، يعني غتعطيني ناقص 3 على جوج زائد 5 على جوج إكغيك. هنايا لقيت التعبير ديال إكس غنعوضو هنا 4 مضروبة في ناقص 3 على جوج زائد 5 على جوج إكغيك، ياك، زائد إكغيك كتساوي 1. كتشبه تقريبا النظمة الأخيرة اللي خدمنا دابا الثالثة، غير مختلفين في هنايا. في هاد إكغيك كانت عندنا في الأول ناقص 10 إكغيك، هنا عندنا زائد إكغيك، وهنا كانت عندنا 6 دابا عندنا 1. حنا نخدمو واش عطينا في الآخر، يعني إكس عندنا كتساوي ناقص 3 على جوج زائد 5 على جوج إكغيك. هنا غادي ننشر 4 في ناقص 3 ناقص 12 على جوج، 4 في 5 زائد 20 على جوج إكغيك زائد إكغيك كتساوي 1. واخا ندوز هنا اش غيكون
إكس كتساوي ناقص 3 على 2 زائد 5 على 2 إكغيك، ناقص 12 على 2 هي ناقص 6 زائد 10 إكغيك زائد إكغيك كتساوي 1. ياك شتي غيعطيني إكس كتساوي ناقص 3 على 2 زائد 5 على 2 إكغيك. هنا 10 إكغيك زائد إكغيك هي 11 إكغيك، ياك كتساوي 1 زائد 6. فهم؟ يعني هنا إكس كتساوي ناقص 3 على 2 زائد 5 على 2 إكغيك. هنايا إكغيك شحال تعطيني؟ 6 زائد 1 7 مقسوم على 11 الضرب كيولي قسم. فهم؟ أنا لقيت التعبير ديال إكغيك، نجي نعوضو هنايا، يعني غتكون عندي إكس كتساوي ناقص 3 على 2 زائد 5 على 2 مضروبة في 7 على 11، و إكغيك عندي كتساوي 7 على 11. عندي هكا إكس كتساوي ناقص 3 على 2 زائد 5 في 7 35 على 22، و إكغيك كتساوي 7 على 11. أنا خصني نوحد المقام، يعني مقام واحد ديالهم هو 22 غتعطيني إكس كتساوي، هنا نضرب في 11 الفوق لتحت باش تكون عندي 22، يعني ناقص 33 على 22 زائد 35 على 22، إكغيك كتساوي 7 على 11. هادشي غيعطينا ناقص 33 بلاتي إكس كتساوي ناقص 33 زائد 35 هي 2 على 22 اللي كتساوي 1 على 11 اللي اختزلنا، واخا، و إكغيك كتساوي 7 على 11. دونك إذن الزوج إكس شحال؟ 1 على 11 إكغيك 7 على 11 حل وحيد لهذه النظمة. كنتمنى تكونوا فهمتوا حتى هذا المثال هذا. اللي بغيت نقول لكم هو اول حاجه ملي كتكون عندي واحد النظمه خصني نحلها باستعمال طريقه التعويض، شنو كندير؟ اول حاجه كنشد واحد السطر كنحاول نجبد منه واحد المجهول بدلاله الاخر، حيت اصلا النظمه كيكون فيها جوج المجاهيل كما كتشوف معايا اكس و إكغيك، ياك انا غنجبد ديما واحد المجهول بدلاله الاخر باش ما بديش ماشي مشكل، نقدر نجبد إكغيك بدلاله اكس ولا اكس بدلاله إكغيك. ملي كنجبد انا المجهول ديالي بدلاله الاخر كنجي في السطر الثاني كنعوضو كنمشي كنبقى خدام غير بالسطر الثاني حتى كنلقى الجواب ديال هذاك المجهول الثاني اللي ما خدمتش عليه انا في الاول. حيت مثلا انا كما كتشوفوا معايا هنايا جبت اكس، ياك عوضتها هنايا راه هي هذه، وحطيت التعويض ديالها هنايا، هادشي اللي عطاني بدلاله إكغيك حطيته هنا، بقى عندي في السطر الثاني غير لي زيكغيك، يعني غير إكغيك، يعني مجهول واحد اللي هو إكغيك. كنبقى خدام على شكل معادله هي نظمه، والسطر الثاني عندي غير معادله، علاش؟ حيت فيها مجهول واحد، حتى كنلقى إكغيك ديالي شحال كتساوي، وكنرجع للسطر الفوق منه وكنعوض إكغيك وكنلقى إكس. بهاد الطريقه دي باش كنخدمو. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشرح لهاد التمارين بجوج، ونتمنى ما يبقاش عندكم كاع مشكل في هاد النظمات، ونتلاقاو في فيديو اخر نخدموا فيه تمارين اخرين ونوجدوا مزيان الجهوي باش نجيبوا شي نقطه زوينه. تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو اخر.